السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا جبنا لكم عجينة الطاكوس بطريقة سهلة وبسيطة، يعني أي وحدة تقدر تديرها في الدار وترجع لك مثل اللي تشريها من برا كيف كيف، واقتصادية. أنا واحد الوقت راني شريتها من برا فيها 6 حبات، طلعوا لي 6 حبات، طلعوا لي تقريبا الحبة ب10,000 بلا دوزين. بصح راني ولفت نديرها وحبيت نشاركها معاكم تشوفوا كيفاش جات. هنا نحطوا شوية تاع الملح، نجيبوا رطل تاع فرينة، نديروا قرصة تاع الملح، واحدة زوج 3 مغارف زيت، ملح وزيت، ورطل فرينة، نجيبو كاس ماء سخون، كيما راكي تشوفي كاس ماء سخون، نحركو الملح مع الزيت مليح، نكبو عليه هذاك الماء السخون هكذا. راكي ما تقدريش تحركي بيدك، لازم تحركي بمغرف تاع اللوح هذا. ونشوفو الا ما كفاش الكاس هذاك نزيدو، راهو الماء سخون يغلي هكذا حبيباتي. نزيدو نديرو الكاس الثاني، هكذا ونحركو. كبينا الكاس الثاني نبقاو نحركو، والماء راهو سخون يغلي، متقدريش تحطي فيه يدك هكذا حبيباتي. نحركو مليح مليح حتى تدخل العجينة كل في بعضها. تعودي تقدري تحطي فيها يدك، لميها بيدك هكذا حبيباتي. لموها بيدينا هكذا. لمي مليح، تجيك روعة روعة. شحتيها لي على اللي تكرهيه، لا غير روعة هكذا. لمو العجينة تاعنا راهي في الأول تجيك شوية تتلاصق، بصح معليش. المهم تكون العجينة تاعنا مليحة. هكذا حبيباتي. لمي العجينة مليح كي الفحلة هكذا. هاي شوية تشد الوقت تتلميها مليح، راهي بالماء المغلي هذاك تخرج لك روعة روعة. راني ما درت لكمش تسريع الفيديو باش تشوفوا بالعقيلة هكذا حبيباتي. لمي العجينة تاعك مليح. هكذا راهي تلمت. ونولو ندلكوها، دلكيها مليح، دلكي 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 دلكي، يعطيك الصحة مليح تتولي رطبة تحت يدك، ما تطلقيهاش تترجعيها رطبة. لا مليح يا حبيبتي، الشغل مليح يبطأ هكذا. بعد ما ترطب تحت يدينا راكم كيما راكم تشوفوا حبيباتي. هكذا نخليها ترتاح شوي. هكذا. نغطيوها ونخليوها ترتاح باش كي نجيو نخدموها تجينا مليحة. هكذا نديروها كويرات ونقدروا نخدموا في الكويرات نتاعنا. ديروا شوية فرينه ولا نشا باش نطرحوا عليه القرصه تاعنا ونحلوها بالحلال. هكذا حبيبتي نحلوها بالحلال، لازم تجي رقيقه بالحلال. هكذا حبيبتي، هكذا نحلوها بالحلال مليح مليح. هكذا على الجناب، على الأطراف، على الوسط، طرحيها مليح. ديري فرينة ولا نشا وطرحي طرحي طرحي حتى تجيك رقيقة خلاص. هكذا حبيبتي. وهذه الطريقة والله العظيم غير شفت واحد قاوري دارها وخرجت له روعة روعة، خرجت روعة. هكذا هكذا. والله العظيم غير لازم نحنا نستفاد من بعضنا، يعني شوفي الفيديو من الاول للاخر باش تستفيدي من الفكرة. كان والله غير شفت واحد قاوري دارها في القناة، واحد la chaîne تاع قور فرنساويين، شفتو كيف دار العجينة تاع الطاكوس وعجبتني، يعني عجبتني الطريقة تاعها وجربتها وجات روعه روعه طرية، ويعني تقعد عندك شحال من يوم ديريها في sachet، وقت ما ظهر لك تخدميها تجيك روعه روعه. ما هو الشرط تخدميها في نفس النهار، طيبيها في نفس النهار، تقدري تخدمي العجينة في نهار والحشو تاعك ما حبيتي ديري لوليداتك طاكوس، تجبدي العجينة، تجبدي الرقاقه تاعك هذوك تاع الطاكوس، خبيزات الطاكوس يكونوا في sachet، ديريهم في فريجيدير في sachet، قفلي عليه مليح باش ما يبسولكش، وعاودي خدميهم وديري الحشو تاعك وانتي مطيبه الطاكوس لوليداتك. هنا نجيبو الصحن هذا باش يجيونا مدورين قد قد، ما يجيش فيهم الزايد والناقص كيما راكي تشوفي. هكذا نقصو على حساب الصحن، انتي حبيتيهم كبار ديري صحن كبير، حبيتيهم صغار ديري صحن صغير كيما تحبي نتيا. هما احسن كي يجيو كبار باش كي تعمريهم وتطبقيهم يجوك ملاح. هكذا حبيباتي كيما راكم تشوفوا خدمة نقية ومليحه نظيفة، الله الله. شوفي كيما راكي تشوفي، كيما كتشوفي كيف جات مدورة، ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، راهي كي القريصه. هكذا ونزيدو نكملو الكمية، نكملو الكمية تاعنا كامل كيما راكي تشوفي حتى الحبة الاخيرة. هكذا حبيباتي، اللي ما شافتش من الاول الفيديو زيد تشوف. هكذا حبيباتي دركا نوريكم كيف نطيبوهم، كيف نديروهم، كيف يجيو روعه روعه. واش راح نقول لكم؟ قال لكم في الاعادة افاده، الاعادة افاده. دركا نوري لكم كيفاش نطيبوها، نوريكم كيف طابو. وشاركت معاكم قبل عجينه الطاكوس هذه، وبصح ما جابتش حقها في الفيديو الاول اللي درته لكم، ما جابتش حقها. راني نحوس دركا، لازم تشوفوا الفيديو من الاول للاخر باش تعطوه حقها. الوصفة هذه راهي وصفه رائعة وجيده جدا واقتصادية، احسن من تروحي تشري من برا. ماذا بيا تشوفوا الفيديو من الاول للاخر وتعطوا له حقه. اعطوني جامات، شيروا الفيديو باش يوصل لعدد كبير من الناس. هكذا حبيباتي، قلت لكم دائما نفس الطريقة ديري الطبسي باش يجيو كامل كيف كيف. الا حبيتي تخدميهم للدار، تخدميهم مشروع يعني تستفيدي منه، مشروع البيع ثاني، والله غير يخرجوا لك روعه روعه. تخدميهم وتبعثيهم مثلا تعاملي مع واحد مولا حانوت يعود يبيعهم لك، راهم يجيو روعه. شوفي كيفاش يجيو، تبارك الرحمن. يجيو كامل كي ديري بنفس الطبسي، يجيو كامل كيف كيف. شوفي كيفاش خدمناهم، كيفاش جاو. رانا ما نطيبوهمش حتى يحمروا، غير قسمه يتنقطوا شوية شوية ونحيوهم. شوفي كيفاش جاو مدورين على حسب الطبسي اللي درناه. شوفي ديري تخدم لك شحال من حبه. شوفي اقتصادية، ربي يبارك. شوفي شحال جات، وجاو كل نفس القياس هكذا. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم وينالوا رضاكم. شوفوا كيفاش جاونا، جاو روعه. واعتمدي الوصفة هذه ويقعدوا طريين، ديريهم في sachet، وقت ما ظهر لك طيبي منهم طيبي منهم. تحبي ديريهم مشروع للبيع ثاني يجوك مشروع البيع روعه. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا وينال رضاكم. انا كيما قلت لكم كيفاش يطيبوا، كيفاش يداروا، كيفاش راهي تجي روعه روعه. هيدا عندي طاجين تاع الطاكوس، فيه الجهة اللي طيبي فيها القرصات، وفيها الجهة الاخرى اللي طيبي فيها الطاكوس، يجيك مخطط هكذا فيه خطوط خطوط. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة هذه وتنال رضاكم. شوفوا كيفاش نخدموهم، رانا ما نخلوهمش يتنقطوا بزاف، يتحرقوا، غير قسمه تنقط شوية منا وشوية منا تنحيها هكذا. ونتمنى ان شاء الله كما قلت لكم تعجبكم وتنال رضاكم، وشيروا.